إن الذوائب من فهر وإخوتهم قد بينوا سنة للناس تتبع، يرضى بها كل من كانت سريرته تقوى الإله وبالأمر الذي شرعوا. قوم إذا حاربوا ضروا عدوهم أو حاولوا النفع في أشياعهم نفعوا، سجية تلك منهم غير محدثة. إن الخلائق فاعلم شرها البدع، لا يرفع الناس ما أوهت أكفهم عند الدفاع ولا يوهون ما رقعوا. إن كان في الناس سباقون بعدهم فكل سبق لأدنى سبقهم تبعوا، ولا يضنون عن مولى بفضلهم ولا يصيبهم في مطمع طبع. لا يجهلون وإن حاولت جهلهم في فضل أحلامهم عن ذاك متسع. أعفة ذكرت في الوحي عفتهم، لا يطمعون ولا يرديهم الطمع. كم من صديق لهم نالوا كرامته ومن عدو جاهد جدعوا. أعطوا نبي الهدى والبر طاعتهم فما ونا نصرهم عنه وما نزعوا. إن قال سيروا جد السير جهدهم أو قال عوجوا علينا ساعة ربعوا، ما زال سيرهم حتى استقعد لهم أهل الصليب ومن كانت له البيع. خذ منهم ما أتى عفوا إذا غضبوا، ولا يكن همك الأمر الذي منعوا. فإن في حربهم فاترك عداوتهم شرا يخاض عليه الصاب والسلع. نسمو إذا الحرب نالتنا مخالبها، إذا الزعائف من أظفارها خشعوا. لا فخر إنهم أصابوا من عدوهم، وإن أصيبوا فلا خور ولا جزع. كأنهم في الوغى والموت مقتنعون، أسد ببيشة في أرساغها فدعوا. إذا نصبنا لقوم لا ندب لهم كما يدب إلى الوحشية الذرع. أكرم بقوم رسول الله شيعتهم إذا تفرقت الأهواء والشبع. أهدى لهم لبحي قوم يؤازره فيما يحب لسان حائك صنعوا. فإنهم أفضل الأحياء كلهم إن جد بالناس جد القول أو سمعوا.